السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من قلبي إلى غزة العزة. بلينكية قبجمو في جالتمو وخنفول لي الدنيا بكي غرغراتي أرغمتن قلبي تيرا غزة رسالة قلبي تيرا خاتي غزات تديم تجيجو وبلينكية خن مسلمة خن أمنتي تكوالين قمنو خن غزة خيستي رورو قدرا غراغراتين رور فما جران أسود الدبي في الراوان برالي دبو دعاء من ليو غونيف إسجو إن شاء الله. وبليان كيا رب سبحانه وتعالى قويا بدري نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام إساني تمس رب بكجر تنت تمسسا بل على رب إسنيف هاتمسو gargaarsa namooma khansilaa arraantana guyyaa lamaaf ka'ee karaa deemu jiru nagayaan rabbiin isiniin haa ga'u. Obboleeyyan kiyya silaa kufriin sa'a 24 nama kuffisuudhaaf yookaan islaama dadhabsiisuudhaaf saacatan ba'ada saaca wa daqiiqan ba'ada daqiiqaa yeroo takkallee gad hin teessu jechuudha. Haa ta'u immoo الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. وبليان كيا نبي محمد فان عليه الصلاة والسلام قافة مكان خيستي يخو مدينة خيستي أمني إسار ركسني ركو غراغرات تفيدن فاخشوهم جنان فزادهم إيمانا إيمانا دبليفي وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. قيان كين يا ربي إن التركة واتو ليجا سنيف أبوليان كيا ربين هدد أمارة نمريات ربين تمس ساتين سنيف هاتمس ربين إسرائيل أكمتك أبت إلهي نركي أبن سخ ساجبا إن أخذه أليم شديد أبن سخ ربي جبا أبن ساجبا دان ربين اسم برها الأبتو ربين غرغار ساتين اسم برها الأبتو ما عندكم ينفد وما عند الله باق wanni nama biraa jira ni dhuma wanni rabbi bira jira garuu bal'oodha. Gargaarsi addunyaa guutuun Gaza waggaa lamaaf tan walitti dhaabbattee rakkoo garaagaraa qunnamaa turte. Gargaarsi addunyaan arraan tanan dhufne addunyaan tun duris numa jirte haa ta'u immoo arraan tanaas haa galatooman waan silaa qabaniin gargaaruudhaaf bira dhaabbachuuf haa galatoomani. Ana ammoo rabbi subhaanahu wa ta'ala gargaarsa isaatiin rabbiin دور الراخاسي إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون والرئيس صدات والجنجرة ربي نسني ولين هجرات وغرغرس ربي نسني فاته وبليين كيا خان بكا دجرتن وان براد امنوس دعاين دمنو دعايدان وبليين كينيا خان فلسطين تركا جيران خيرو هدو ركا جيران يرو هدو فول ميديا خان غبالين تاو نبيتن الرجاله هاتو مو رانتنا حالة دائما غزة خيسة ترته يرول لالو دبين أسسيسو دبدي في الرا مئة الراس وهما تاتي هاتاتو جي في الرا سن درت أصبي وبليين كيا بكجرو نمو دعايدان وبليين كينيا غزة يرو صلاة شنان صلاة صلاة شنان الرد دعايدان وبليين كينيا غزة جران دعايدان دقجو أكن قمني أسمانين أرقاء سني دبرسو بربادا إن شاء الله إرجعتنا نمني برجيس ولي جاء ولي ندك بايس نينجا هذا والله أعلم وبلين كيا ربين إسني ولين هاجرات واستودعكم الرحمن الذي لا تضيع وداعه سبيرتي نم تقولين هندقت من ربين والآن أنسون غرغار ساتي في تم ساتين اسم برها أبتو غرغار ساتي في تم ساتين اسم برها أبتو وإيد الرسالة إلى أبو مصعب هدو غلطو مسنجة بربادة إثيوبيا را إرغاتي فلسطيني غيودا هدو غلطو إن شاء الله غلطة قنير را خيسي غلطو بربادة غلطو مسنجة إن شاء الله. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. نو جرادو نو بولي أستيسي قباتي نما ربين سي غرغاري نما قبدو ولين غرغار سيسان سني لكبودا هدو تكا غلطو
فيديو تي أرجين فيديو وري أتشي غلطومي غرغار سخينو بيرا غياني جان أرجين أبسو دبي في الرا أصبه بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وبلين كيا نمو وان دنديسنين غزة دعايدان وان نمو وان سر علافين وان إسالافين برد أبتشون دركما سنينجا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إرقاتنا ولين دكبا شير ولي قدا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته